في ناس بتتولد عادي وفي ناس بتتولد علشان تغير شكل الدنيا. نيكولا تسلا اتولد في وسط برق ورعد وقالوا عليه ابن العاصفة، بس هو اختار يكون ابن النور. كان الراجل اللي سبق عصره بمئات السنين واللي لحد النهارده فيه اختراعات لسه ما فهمناهاش كلها. مين هو تسلا؟ ازاي بدأ؟ وليه دايما الناس بتقول ان كان في مؤامرات حواليه؟ وازاي اتحول من عبقري بيسيطر على الكهرباء لراجل فقير ومات وحيد؟ كل الأسئلة دي هتلاقي إجابتها في الفيديو ده. خليك معايا للآخر علشان تعرف أصل الحكاية. Let's go! اتولد تسلا يوم 10 يوليو سنة 1856 في قرية صغيرة اسمها سميليان في الإمبراطورية النمساوية وقتها، دلوقتي بقت كرواتيا. وكان اليوم ده فيه عاصفة رعدية شديدة، بس الست اللي كانت بتساعد في ولادته اللي بنسميها الداية قالت وقتها الولد ده ابن العاصفة، بس أمه ردت عليها وقالت لا، ده هيبقى ابن النور. أبوه كان راجل دين في الكنيسة وكان بيحب يكتب شعر وكلام في الفلسفة، وأمه كانت ست بسيطة من الريف ما كانتش بتعرف تقرا ولا تكتب، بس كانت ذكية جدا وكانت دايما بتبتكر حاجات تساعدها في شغل البيت، وده اللي خلاها تبقى مصدر إلهام كبير لتسلا. وهو نفسه قال في يوم إن كل العبقرية اللي أنا فيها جاية من أمي. من صغره تسلا كان بيعيش في خياله، كان عنده قدرة كبيرة على تخيل الصور والمجسمات بدقة شديدة كأنها قدامه، وكان بيشوف أحيانا ومضات ضوء مفاجأة قبل ظهور الفكرة في دماغه. ده خلى طفولته تبقى صعبة لأنه ما كانش قادر يفرق دايما ما بين الواقع والخيال. كان عنده أخ أكبر منه اسمه دان، لكنه مات وهو عنده 12 سنة بعد ما وقع من على حصان. تسلا كان وقتها صغير وشاف الحادثة واتأثر بيها جدا، لدرجة إن والده كان شايفه مش هيتجاوز الصدمة. في المدرسة تسلا كان بيحب الرياضيات والفيزياء وكان بيسهر طول الليل يقرا كتب، لدرجة إن المدرسين كانوا فاكرين إنه بيغش لأنه بيحل المعادلات في دماغه من غير ورقة. مرة كتبوا لأبوه قالوا له ابنك يا إما هيبقى عبقري يا إما هيموت بدري من كتر التفكير. وكان عنده عادة غريبة إنه يعد كل حاجة حواليه، عدد خطواته وعدد المضغ في الأكل، حتى عدد القطرات اللي بتنزل من الحنفية. وده خلاه يوصل لمرحلة قريبة من الوسواس القهري، بس هو استغل ده في إنه يكون دقيق جدا في شغله بعدين. لما وصل سن الجامعة بدأ دراسته في المعهد التقني في النمسا، وكان متفوق جدا بس ما كانش بيحب النظام الأكاديمي وبيحب يشتغل بإيده. وبعد كده درس شوية في جامعة شارلز في براغ لكن ما كملش، وفي الوقت ده بدأ يشتغل في شركات كهرباء في أوروبا. نيكولا تسلا كان في نهاية العشرينات من عمره وعايش في باريس وبيشتغل في شركة تابعة لإديسون اسمها كونتيننتال إديسون. في الوقت ده كان تسلا مليان حماس بس في نفس الوقت مش راضي عن اللي هو فيه، لأنه كان شايف إن أفكاره أكبر بكتير من الشغل اللي بيعمله، وكان عنده حلم إنه يسافر أمريكا ويشتغل مع توماس إديسون نفسه. الفرصة جات له سنة 1884 لما مديره في باريس شاف إنه عبقري وقرر يساعده. كتب له خطاب توصية لإديسون بخط إيده، وكان في جملة واحدة بس قال فيها أنا عرفت رجال أذكياء كتير بس الراجل ده عبقري. الخطاب ده كان تأشيرة تسلا للعالم الجديد. تسلا خد معاه شوية حاجات بسيطة وركب سفينة من أوروبا لأمريكا، بس الرحلة ما كانتش سهلة لأن السفينة دخلت في عاصفة وضاعت منه شنطته اللي فيها كل رسوماته ونوتاته، وما كانش معاه غير الخطاب اللي فيه التوصية. وصل نيويورك بعد رحلة شاقة وكان متحمس جدا إنه يقابل إديسون، وفعلا قابله في مكتبه وقدم له لنفسه ووراه الخطاب. بس إديسون كان راجل عملي جدا وما كانش بيحب النظريات، لكن لما سمع أفكار تسلا عن تطوير المولدات وتحسين كفاءة الكهرباء اتحمس له جدا، وإيديسون عينه في شركته وطلب منه يصلح تصميم معين في مولدات الكهرباء. تسلا قال له إنه يقدر يحل المشكلة في وقت قليل، لكن إيديسون قال له لو قدرت تعمل كده هديك 50,000 دولار. وفعلا تسلا اشتغل شهور طويلة ونجح، لكن لما راح يطلب المكافأة إيديسون ضحك وقال له أنت ما تعرفش الهزار الأمريكي يا تسلا. كان نفسي أكون موجود في الموقف ده وأشوف رد فعله إيه. هنا تسلا اتصدم وقرر يسيب الشغل، وكانت دي بداية مرحلة جديدة في حياته اتنقل فيها من مجرد موظف لمخترع بيحاول يثبت نفسه لوحده. بعد ما تسلا ساب شركة إديسون بسبب الخلاف اللي حصل بينهم على المكافأة، دخل في فترة صعبة جدا في أمريكا. اشتغل شغلانات بسيطة زي إنه كان بيحفر خنادق في الشوارع، وكان حاسس إنه فعلا خلاص كده ضاع، خصوصا إنه كان جاي أمريكا وكان بيحلم إنه يحقق إنجازات علمية. في الوقت ده قابل اتنين ساعدوه يقف على رجله، واحد اسمه ألفريد براون وكان شغال في شركة تلغراف كبيرة، والتاني اسمه تشارلز بيك. الاتنين دول شافوا إن أفكار تسلا عبقرية، خصوصا فكرته عن التيار المتردد، وقرروا يدعموه. بس قبل ما نكمل تعالى نشرح الفرق بين التيار المستمر بتاع إديسون والتيار المتردد بتاع تسلا بطريقة بسيطة. بص يا سيدي، الكهرباء اللي بنستخدمها نوعين: تيار مستمر اللي هو دي سي وتيار متردد اي سي. التيار المستمر اللي هو دي سي يعني الكهرباء ماشية في اتجاه واحد بس، زي المية لما بتجري في ماسورة وماشية في خط مستقيم، وده اللي كان بيدافع عنه توماس إديسون، وكان بيستخدم في البطاريات وفي اللمبات الكهرباء اللي اخترعها إديسون. إنما التيار المتردد اللي هو اي سي الكهرباء فيه بتروح وتيجي بسرعة، يعني بتغير اتجاهها كذا مرة في الثانية، وده اللي كان نيكولا تسلا مؤمن بيه. الميزة هنا إن التيار ده أسهل في النقل لمسافات طويلة وممكن نتحكم في قوته، فبنقدر نوصله للبيوت والمصانع من غير ما يضيع جزء كبير منه في الطريق. يعني ببساطة تيار إديسون زي مية ماشية في مجرى واحدة، انما تيار تسلا زي ميه بتروح وتيجي وكمان بتوصل ابعد واقوى. وعشان كده في الاخر العالم كله اختار فكره تسلا واستخدم التيار المتردد اللي بيوصل الكهرباء لبيتك دلوقتي.
يا رب اكون وصلت المعلومه بطريقه بسيطه. ونرجع لاصحاب تسلا اللي ساعدوه، فعلا فتحوا له ورشه صغيره وبدا يشتغل فيها ويطور اول محرك كهربائي بيشتغل بالتيار المتردد سنه 1887. الاختراع ده كان مختلف تماما عن اللي العالم كان لسه بيستخدمه في وقتها. بعد كده جه واحد من كبار رجال الاعمال اسمه جورج ويستنجهاوس. الراجل ده كان عايز يدخل في مجال الكهرباء، وكان شايف ان نظام تسلا اللي هو التيار المتردد هو المستقبل، فاشترى منه براءة الاختراع بمبلغ كبير وقتها، وكان متفق معاه يديله فلوس عن كل جهاز يشتغل بالنظام ده. تسلا اشتغل مع شركة ويستنجهاوس وبدأوا يطوروا نظام كهرباء كامل بالتيار المتردد عكس اديسون اللي كان بيشتغل بالتيار المستمر، وده عمل حرب كبيرة بين الطرفين واتسمت بحرب التيارات. اديسون حاول يبوظ صورة التيار المتردد بأي طريقة، وكان بيعمل عروض قدام الناس يقتل فيها حيوانات بالكهرباء علشان يثبت ان النظام ده خطر. لكن تسلا وويستنجهاوس كانوا بيردوا بعروض علمية وآمنة تثبت ان التيار المتردد مش بس آمن، ده كمان أحسن. في يوم تسلا عمل عرض حي قدام آلاف الناس، دخل المسرح وهو شايل في ايده لمبة ومرر التيار الكهربائي المتردد في جسمه، واللمبة نورت وهو واقف على المسرح. الناس اتجننت وقالوا ده ساحر، بس الحقيقة انه كان فاهم كويس جدا ان التردد العالي للتيار المتردد مش بيأذي الجسم زي التيار المستمر، وده لان التيار بيمر على سطح الجسم من بره من غير ما يدخل الاعضاء. وبعدين بدأ يستخدم ملف تسلا، واحد من اعظم اختراعاته، علشان يولد شرارات كهرباء ضخمة ويلعب بيها كأنها العاب نارية من غير ما يتأذي. العرض ده كان صفعة علمية على وش اديسون، والناس بدأت تفهم وتصدق ان التيار المتردد مش بس آمن، ده كمان اقوى وارخص واسهل في النقل. وبعد المعرض ده الدنيا اتغيرت، الشركات بدأت تميل لنظام تسلا، والمشاريع الكبيرة زي مشروع شلالات نياجرا بدأت تتبنى التيار المتردد. العرض اللي عمله تسلا ما كانش مجرد شو، ده كان علم وتجربة وذكاء، وكان نقطة التحول في معركة الكهرباء اللي انتهت بانتصاره هو ونظامه. في سنة 1893 بعد العرض التاريخي اللي عمله نيكولا تسلا في معرض شيكاغو واللي أبهر العالم كله، جت الخطوة اللي هتغير شكل استخدام الكهرباء في العالم كله لحد النهارده، مشروع شلالات نياجرا. شلالات نياجرا كانت واحدة من أقوى مصادر الطاقة الطبيعية في أمريكا الشمالية، وكان حلم قديم إنهم يقدروا يستغلوا قوة المياه العنيفة دي في توليد كهرباء تكفي مدن كاملة. لكن التحدي الأكبر كان إزاي ينقلوا الكهرباء دي لمسافات طويلة، وده اللي ما كانش ممكن يحصل باستخدام التيار المستمر بتاع إديسون لأنه بيضعف جدا مع المسافة. وهنا ظهر دور تسلا. الحكومة الأمريكية قررت إنها تختار نظام التيار المتردد، واللي بتدعمه شركة ويستنجهاوس لبناء أول محطة ضخمة لتوليد الكهرباء من الشلالات. المشروع بدأ فعليا سنة 1895 وشارك فيه فريق كبير من المهندسين والعمال، لكن العبقري اللي كان شايف الصورة الكبيرة من الأول هو نيكولا تسلا. صمموا محطة توليد ضخمة فيها توربينات بتدور بقوة مية الشلال، والتوربينات دي بتدور مولدات كبيرة شغالة بنظام التيار المتردد. التحدي ما كانش في توليد الكهرباء بس، إنما في نقلها من نياجرا لمدينة زي بافالو على بعد حوالي 40 كيلومتر. تسلا صمم نظام متكامل من المحولات والأسلاك علشان يرفع الجهد الكهربائي ويقلل الفرق، وبكده يقدر ينقل الكهرباء بكفاءة من غير ما تضيع في الطريق. المحطة اشتغلت رسميا في نوفمبر 1896، وكانت أول محطة كهرباء ضخمة في العالم بتشتغل على مبدأ التيار المتردد. وفعلا النور اتنقل من نياجرا لبافالو، وده كان حدث عالمي البلاد كلها كتبت عنه، والعالم كله بدأ يعيد حساباته. ومن بعدها بدأت باقي مدن أمريكا والعالم تتجه لبناء محطات توليد ونقل الكهرباء باستخدام النظام اللي اخترعه تسلا. والأهم من كده إن محطة نياجرا بقت رمز لانتصار العلم والتكنولوجيا على المصالح التجارية، لأن رغم حملات إديسون ورغم محاولات التشويه إلا إن التجربة أثبتت إن العلم الحقيقي هو اللي بينتصر في الآخر. بعد مشروع شلالات نياجرا تسلا دخل في مرحلة جديدة من الإبداع والجنون العلمي، كان عايز يغير العالم كله بالكهرباء، بس للأسف الطموح الكبير ده بدأ يصطدم بالعقبات. أول حاجة شركة ويستنجهاوس دخلت في أزمة مالية كبيرة، لأن المنافسة مع إديسون وشركاته كانت شديدة جدا والأسعار بتنخفض وكل واحد عايز يسيطر على السوق بأي ثمن. تسلا وبرغم إنه كان من حقه ياخد نسبة من الأرباح على كل حصان الكهرباء بينتجه نظامه، إلا إنه بكل شهامة أو سذاجة قرر يتنازل عن حقه في النسبة دي علشان ينقذ الشركة من الإفلاس. ويستنجهاوس فضل طول حياته يقول إن الحركة دي أنقذت شركته فعلا. بعد كده تسلا قرر يركز على حلم أكبر، نقل الكهرباء لاسلكيا. بدأ يشتغل على حاجة اسمها ملف تسلا، جهاز بيولد ترددات عالية وفولت عالي جدا، وكان بيخلي اللمبات تنور من غير أسلاك بس على نطاق صغير. في سنة 1899 ساب نيويورك وراح كولورادو، وهناك بنى معمل كبير في منطقة بعيدة علشان يقدر يجرب نظرياته من غير إزعاج. في المعمل ده بدأ يعمل تجارب ضخمة باستخدام ملفات، وكان بيولد برق صناعي بيطول أحيانا لأكثر من 30 متر. في كولورادو سجل ملاحظات عن موجات الراديو، وادعى إنه استقبل إشارات من الفضاء، وقال وقتها إنه ممكن يكون سمع إشارات من كائنات فضائية. وطبعا الكلام ده خلى الناس تبص له على إنه مجنون أكتر من كونه عامل. لكن لما رجع نيويورك قرر يعمل مشروع عمره، برج واردن كليف. برج ضخم بناه في لونج ايلاند، وكان هدفه ينقل الكهرباء والمعلومات لاسلكيا لاي مكان في العالم. تسلا كان شايف ان المستقبل هو في الطاقه المجانيه للجميع،
وإن مفيش حد لازم يدفع فلوس علشان ينور بيته أو يشغل مصنعه. بعد ما تسلا خلص مشروع شلالات نياجرا وشاف إن التيار المتردد بينتصر على التيار المستمر، بدأ يركز على فكرة جديدة شغالة من زمان، الطاقة الكونية الحرة. يعني ببساطة يخلي الناس تاخد الكهرباء من الهواء من غير سلوك، من غير مولدات، من غير شركات تتحكم فيهم. تسلا كان شايف إن الأرض نفسها موصل كهربائي ضخم، وإن الجو حواليها مليان طاقة ممكن نستغلها، واللي إحنا محتاجينه بس هو جهاز ينقل الطاقة دي لاسلكيا. وبدأ فعلا يعمل تجارب في كولورادو سنة 1899، وفعلا قدر يولد شرارات كهربائية ضخمة باستخدام ملف تسلا، وبدأ يحس إنه قرب من الحلم. ومن هنا بدأ مشروع برج وارد كليف سنة 1901. البرج ده كان عبارة عن برج حديد ضخم طوله حوالي 57 متر، فوقه قبة معدنية وتحتيه حفرة عميقة مليانة ملفات نحاس وغرف تحت الأرض. تسلا بنى البرج على أمل إنه يقدر يوزع الكهرباء اللاسلكية لأي مكان في العالم باستخدام ترددات الأرض والمجال الكهرومغناطيسي الطبيعي. وكان هدفه مش بس توزيع كهرباء، لأ، ده كمان إرسال بيانات وصوت وصور من غير أسلاك. يعني باختصار نت وكهرباء ببلاش. سنة 1901 التمويل جاله من المستثمر جي بي مورجان، اللي وافق يديله 150 ألف دولار، وكان فاكر إن المشروع هدفه ينقل إشارات لاسلكية بس زي الراديو، مش كهرباء كمان. بس لما عرف إن تسلا بيخطط يدي الكهرباء للناس ببلاش وبدون عدادات، قال له بالحرف: لو الناس هتاخد الكهرباء ببلاش أنا هكسب إزاي؟ ومن ساعتها التمويل اتوقف. تسلا حاول يقنعه يقف جنبه وبعت له جوابات كتير، بس مورجان كان قافل دماغه، والممولين التانيين كانوا بيخافوا من أي مشروع ملوش عائد مباشر. وفضل البرج واقف من غير ما يشتغل لحد ما في سنة 1917 الحكومة الأمريكية بعتها خردة. في الفترة دي بدأ الراديو ينتشر، والفضل فيه راح لعالم تاني اسمه ماركوني. بالرغم من إن تسلا كان هو أول من اخترع الأجهزة اللي بتعتمد على موجات الراديو، لكن ماركوني استخدم جزء كبير من براءات اختراع تسلا من غير إذن، وقدر يبعت أول إشارة راديو من خلال المحيط الأطلسي سنة 1901. المضحك بقى في الموضوع إن الحكومة الأمريكية كافئت ماركوني وادوه جايزة نوبل وسابوا تسلا على جنب. تسلا رفع قضية، بس القضية فضلت متعلقة لحد سنة 1943 بعد ما تسلا مات، وساعتها المحكمة حكمت إن تسلا هو المخترع الحقيقي للراديو. في العشرينات والثلاثينات تسلا بدأ ينسحب من الحياة العامة وبدأ يعيش لوحده في فندق، وفضل يتنقل من مكان للتاني بسبب الديون، وكان بيصرف أغلب فلوسه على الحمام لأنه كان بيحب الحمام جدا وبيأكلهم بنفسه وبيعتبرهم أصدقائه. في سنة 1934 شركة وستنجهاوس اللي كان شغال معاها زمان عرفت إنه مديون، فقرروا يدوله معاش شهري صغير كنوع من رد الجميل. مبلغ مش كبير بس كان بيخليه يكمل حياته بالعافية. تسلا بقى منعزل جدا، كان بيقضي أغلب وقته في أوضته في الفندق، وفي نفس الوقت كان لسه بيكتب ملاحظات غريبة عن الطاقة الكونية وأسلحة خارقة وحاجات ملهاش تفسير. وكان بيبعت رسائل للحكومات يقول لهم إن اخترع شعاع الموت اللي ممكن يوقف أي جيش أو طيارة في ثانية، بس محدش كان بياخد الموضوع جد. الغريب إن وقتها الحكومة الأمريكية كانت بتراقبه، واللي أكد ده إنه بعد وفاته في يوم 7 يناير سنة 1943 ست كانت شغالة في الفندق دخلت أوضته علشان تنظف، لقت تسلا ميت على السرير، وكان عمره ساعتها 86 سنة. لا كان معاه فلوس ولا أهل ولا شهرة زي زمان. أول ما مات مكتب التحقيقات الفيدرالي الأمريكي دخل على طول وصادروا كل أوراقه ومذكراته وأجهزته. كانوا خايفين إنه يكون فعلا اخترع سلاح أو تكنولوجيا خطيرة تقع في إيد أي عدو. لحد النهاردة جزء كبير من الأوراق دي مختفي ومحدش عارف إيه اللي كان فيها بالظبط. في ناس قالت إن بعض اختراعاته اتدفنت واتسرقت أو اتخبت في أدراج سرية عند الحكومات، وكل شوية يطلع حد يقول ده تسلا اخترع كذا وكان عامل كذا، بس محدش معاه دليل كامل. جنازته كانت بسيطة جدا ومع ذلك حضرها ناس كتير، وكان في احترام شديد لشخصه. بعد كده رماده اتحط في كرة نحاس واتعرض في متحف نيكولا تسلا في بلجراد في صربيا اللي هي وطنه الأم. ومات تسلا بس أفكاره ما ماتتش. الراجل اللي عاش لوحده مات لوحده، بس بعد سنين طويلة العالم بدأ يعترف بعبقريته. بقى في تماثيل باسمه وأفلام وكتب وجامعات بتدرس شغله، وحتى وحدة قياس تسلا للمجال المغناطيسي اتسمت على اسمه. ويمكن ده أكبر دليل إن الفكر الحقيقي مش بيموت حتى لو صاحبه مات. أتمنى يكون الفيديو عجبكم. ما تنساش اللايك وتشترك في القناة، واستناني في أصل الحكاية الجاية.